تقول سنة او سنتين واغادر هالحياه. تقول قبل ما اغادر كنت اسعى اخلي شيء يخلدني، شيء يذكروني به. فهسه راحت هي ومجموعتها بين ايدينا، وعندها قصائد جديدة بعد المجموعه. اتمنى هذا الموضوع بسرعه، يعني هالشهرين هال3 اشهر نتمنى تصدر مجموعة جديدة لوجدان النقيب. وانا حاضر، اي انسان يعني يريدنا نتساعد بهالموضوع، احنا وكل كادر هيل وليل ودجله احنا حاضرين. نروح فاصل ويا وجدان، نسمع قصيدة من برنامج هيل وليل. ادور وين ما بيا بقايا رماد، واتوسد على جروحي وافزع كلمة التنقال توقف لي بوجه نوحي، وداري الآه هلبت من عيون الناس داريني. الله. ولاقيني وحيدة هم واختل بيني وبيني، شنو ذنبي وحرمني الضيم 20؟ شنو ذنبي وحرمني الضيم 20؟ شنو ذنبي وحرمني المسج والحنة وعلى جروحي تكشيني؟ الله. أعيشني. الله عليك يا وجدان، والله يجعل مثواك الجنة، وأتمنى بالأيام الجاية نقدر نجازيك، نقدر نقدم لك الشيء اللي يخليك تستمرين، اللي يخلي اسمك يستمر بيناتنا.